صراحة كنستغرب لشي زليجيه من الجالية المغربية قاطعوا عيد الاضحى المبارك غير حيت المغرب لغاه هاد العام. واش نسيتو بلي العيد شعيرة دينيه؟ العيد ماشي موازين ولا السهرات ديال ميلودي وطوطو باش تقاطعوهم. راه الملك خدا هاد الخطوة حفاظا على القطيع الوطني من الشناقه اللي كيجزروا عباد الله، ماشي قال لكم ما تعيدوش. القرار ديالو سياسي ماشي ديني، وانتم غير معنيين بهذا القرار لانكم خارج التراب الوطني. الا كنتو قادرين تضحيو ومتوفره فيكم الشروط، فكيفاش كتحرموا راسكم وولادكم من هذه الفريضة اللي نعم بها الله سبحانه وتعالى عليكم كمسلمين؟ راه الله تعالى قال فصل لربك وانحر ان شانئك هو الابتر. وخاصكم تفهموا ان العيد ماشي هو بولفاف، العيد رمز للتضحية، طاعة، تقرب من الله. راه لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. وهذا الشيء فهموه لولادكم وما تربيوهمش على حولينا كبر من حوليكم. بارطاجيو باش تنشروا الوعي. بغيت تدوز؟ ديما وداد. الله يدير خوتي عثمان وخالد، الله يدير لهم شي تشاوي ديال الخير، شدود لينا على الباطل. تصلوا ليا في راسك. الله يحفظك، صلي ليا في راسك.